لو انت من الناس اللي بتحب تفهم كل حاجه جت ازاي، يبقى الفيديو ده هيعجبك قوي. احنا طول عمرنا بنسمع على السبين، وبنسمع ان الكره بتلف كده وشكلها بيبقى مدور كده الكره السبين، بس محدش عمره شرح لنا ايه اللي بيخليها تتدور كده بالتفصيل. احنا كلنا طول عمرنا نسمع انها تلف كده تقوم عامله كده. الكره السبين مبدئيا هي بتنزل لتحت مش بتطلع لفوق. يعني ايه؟ يعني احنا بنضربها لفوق، بس هي من كم اللفات اللي فيها بتنزل، بتاخد غطس كده فبتنزل براسها كده لتحت، زي اللي بياخد كرباج بينزل كده، انما دي بتنزل كده. طيب ايه السبب بقى؟ ايه اللي بيخليها تعمل كده؟ في حاجه معادله، تخيل، اسمها ماجنس افكت. المعادله دي بتقول لك ايه العوامل اللي بتخلي الكوره دي تغطس اكتر من غيرها. احنا متفقين ان الكوره السبين كل ما اللفات بتزيد الكوره دي بتنزل لتحت، انما الفلات بتطلع لقدام. يبقى اول سبب من العوامل اللي بتاثر على نزول الكوره عدد اللفات. يعني لما الرجال تحط 3500 لفه في الدقيقه في السكند سيرف، يبقى السيرف بتاعهم هينزل قبل السيرفس لاين وهينزل في الامان. والسيدات والناشئين اللي ما بيعرفوش يحطوا لفات في الكوره تطلع طويله. وده اللي برضه اللي بيشرح لك ليه كوره الكراز بتنزل وكوره سابالينكا مش بتنزل زيه. وبرضه ده اللي بيشرح لك ليه البنات كورتها ممكن تبقى صاروخ. فاكر بطوله سترين اوبن؟ في بنت عملت ماديسون كيز كانت فورهاندها اسرع من الرجال كلهم، لان الكوره بتمشي بفلات شويه ما فيهاش لفات. فالمهم يعني يبقى عدد اللفات بيخلي الكوره تاخد غطس، ده اول عامل من العوامل. العامل الثاني الكوره ونوعها والشعر اللي فيها. يعني الكوره لما حجمها بيكبر قوي بتاخد لفات اكتر، فالايفكت ده بيزيد. والكوره اللي ما فيهاش شعر بتعدي بسرعه، وده اللي بيخلي البروفيشنال بينقي الكوره قبل ما يلعب السيرف، تلاقيه يبص فيهم كده كلهم وبعدين يختار الكوره اللي هي الشعر بتاعها مش هايش، الكوره اللي حجمها اصغر، لان الكوره اللي بتهيش جامد قوي دي بتبطأ بتغطس جامد قوي، عايز واحده تبقى سريعه. طيب العامل الثالث سرعه الكوره. يعني الكوره لو ماشيه في الهواء بسرعه جدا الايفكت بتاع الغطسه بتاعتها يبقى اكتر. واخر عامل الهواء. يعني الهواء لو جاي فيها قوي وكثافه الهواء، عشان كده ايه بنتكلم على الهاي التيتيودز والاماكن المرتفعه بتبقى الايفكت بتاع السبين بيبقى قليل. طيب احنا بقى ما شرحناش ايه اللي بيخلي الكوره تغطس. احنا نتخيل ان دي الكوره ماشي، الكوره هي جوه وهي جايه عليك كده كده بتلف ايه؟ سبين، جايه لك زي الصاروخ بتلف سبين. جميل. وهي ماشيه في الهواء كده، هي زي ما انا قلت ماشيه في الهواء مش ماشيه في فراغ. هي ماشيه كده، ففي هواء جاي تحتيها كده. الهواء اللي جاي تحتيها ده هي عماله تزيحه لورا، يعني كل ما الهواء يمشي كده هي عماله تقلبه زي الساقيه بسرعه، فبقاش في هواء تحتيها، فالكره بتسقط لتحت وده اللي ينزلها. يبقى كل ما السرعه دي زادت الهواء هيجري من تحتيها، المكان يفضى الكره تنزل. العكس بيحصل فوق، هي عماله تلف عليك كده والهواء جاي وهي ماشيه كده، فالهواء ماشي كده، فالهواء بيتخانق فوق، ففي خناقه هواء كتير قوي فبيضغط عليها انها تنزل كمان. ده الماجنس افكت اللي بيشرح لك الفكره كلها بتاعت السبين. المعلومه الحلوه ان انت لو عدد اللفات زاد وسرعه الكوره اللي ماشيه بيها لقدام زادت، كل ما هي هتغطس اكتر. التلخيص بتاع القصه دي سرع ايدك، حط لفات جامده جدا في الكوره وعديها عاليه، واختار كور فيها شعر، كور مش مبريه مع لسه فيها شعر، هتلاقي الايفكت بتاع كورتك هينزل في الملعب ومش هتطلع اوت. السبين مش معمول عشان يدافع ومش معمول عشان يزق الكره بالراحه، السبين بيقول لك اضرب بكل قوتك، الكره هتلف وتنزل جوه وبعد ما تنط هتجري جامد جدا. الفيديو ده ممكن تحطه مع سلسله فيديوهات التوب سبين. في فيديوهات كتير قوي بتتكلم على ميزه التوب سبين وان الفلات ده ما بقاش بينفع قوي على كلي. شكرا.